وصالبنا ولقينا بعضنا. يلا كلنا ورا مع بعض نسقف فين؟ يلا ايدينا لفوق، ايدينا لفوق كلنا. يلا كلم عينيه بالدنيا كلها، كلمة أحبك يا حبيبي، أيوة بحبك. يلا مايا على السقف فين؟ شباب الهلال، شباب الهلال، ايدينا لفوق، ايدينا لفوق على السقف. يلا فوق يلا. قلبك معايا يلي هواك هوايا، حبك ملوش نهاية ولا 100 مليون سنة. سلمي على عم كمال بتشتكي من ياس 30 زوجة. خلاص ايوه يا احمد، عايز ايه؟ مالك عامل لك دوشه على الصبح؟ اخيرا جه اليوم اللي احنا مستنيينه من سنه فاتت. تقصد ايه؟ النهارده الصبح وانا في الشغل قريت خبر ان اتفتحت جمعيه الهلال الاحمر عن مسابقه ترشيح الامهات المثاليه. صحيح يا احمد؟ ايوه، بس دي لسه شهر على ايد الام. ما هم لازم ياخدوا وقتهم علشان يختاروا الام المثاليه. قلت لاخوك علي؟ لسه. يا علي، يا علي. ايوه يا احمد، تعالى بسرعه في خبر مهم. ايه؟ في ايه يا جماعه؟ مفاجاه، النهارده هنفتح باب الترشيحات في مسابقه الامهات المثاليات. بتتكلم جد؟ ايوه. بس في مشكله يا جماعه. مشكله ايه؟ قريت في الخبر ان الترشيح بيبدا من الساعه 9 الصبح لغايه الساعه 1، وفي الوقت ده ببقى انا وحسين في الشغل وانت في الجامعه. ايوه صحيح، عايزين نختار واحد فينا يروح. يا جماعه مش مهم مين اللي هيروح، المهم ان احنا نروح بسرعه قبل ما يقفلوا باب الترشيح او يختاروا الامهات المثاليه وامنا ما تكونش منهم. بس في حاجه مهمه يا جماعه. ايه هي؟ مش عايزين نمسك خبر في الموضوع ده، عايزين نعملها لها مفاجاه. ايوه فعلا، خصوصا انها لو عرفت هترفض. هترفض ليه بس؟ وهي تستاهل التكريم ده. انت عارف انها شايفه ان مفيش ام بتتكرم على واجبها، وده واجب عليها. طب يلا بينا نمشي عشان هي زمانها جايه دلوقتي وممكن تسمعنا، واحنا مش عايزين نحرق المفاجاه. ايوه، واللي يقدر يروح مننا يروح. يلا بينا نمشي. يلا بينا. ليك صاحب. في خدمة عملاء ممكن نتصل بيهم. هو الثلاثة مش فاضيين ضرورة اقعد على كرسي. ايوه اقعد على كرسي. اديهولي السلام عليكم. وعليكم السلام. حضرتك المسؤول عن ترشيح الامهات المثاليه؟ ايوه يا فندم. طب انا كنت عايز ارشح من بيتي. طب كويس انك جيت قبل ما تفتح الترشيح. كنت لسه هقفله دلوقتي. كويس. اسمعي. اسمها سعاد محمد السيد. ايوه كمل. يا فندم انت لو بتحب حد ممكن تضحي وقتك، ممكن تضحي بجزء من وقتك، ممكن تضحي بجزء من فلوسك، لكن مش هتضحي عمرك بكل عمرك عشانه. هي دي امي اللي ربتنا وضحت عشاننا. وبعدين؟ والدي الله يرحمه كان عامل على قد حاله، ما سابلناش اي حاجه، لا فلوس ولا اي حاجه.
واخواننا ما كانش يقدروا ان هم يساعدونا، ما كانش يقدروا ان هم يتحملوا 3 اطفال وامهم معاهم وولادهم. عملت امكم في الظروف دي؟ الموقف كان صعب قوي. الموقف كان صعب قوي. امي تعبت كتير ويا ريت نرد لها جزء من اللي هي عملته عشاننا. كل الامهات بتعمل زي امك، بيكافئوا ويتعبوا عشان يربوا اولادهم. لا مش زي امي. امي تعبت ويا ريت نرد لها جزء من تعبها. طب انت حظك كويس انك جيت قبل ما الترشيح ما يتقفل. انا هنظر في الاوراق وابلغك لو اسمها جه في الترشيح. شكرا. العفو. السلام عليكم. وعليكم السلام. الموضوع بقى صعب قوي. في اكتر من ام ممكن تترشح. مش عارف اختار مين ولا مين. ها امشي دلوقتي وبكره بدور على الورق. ايوه. السلام عليكم. وعليكم السلام. ايوه هو. انا سالت بره وقالوا لي ان حضرتك المسؤول عن ترشيح الامهات